انا اسمي عبد الرحمن احمد محمد بخيل بعلبه ابو سكيت ضواحي الاسماعيليه، وانا ابن اسماعيليه الاصيل. بقول دخلت بستان الحلي وانده على خلي، لقيت غزال جميل بيقول وانا بنده على خلي، راحت العيون للعيون والعجول ساحت، راحت الايدين للايدين والقلوب راحت، راحت في بحر الغرام، ندهت عليه بكل شوق وحنان وقالت له الشوكه يا حسن، قال لها فين هي يا ستي، قالت له في كعبي يا حسن، قال لها فين هي يا ستي، قالت له في السمانه يا حسن، قال لها فين هي يا ستي، قالت له في فخري يا حسن، قال لها فين هي يا ستي، قالت له ما راحت عليك يا حسن، قال لها كان عيني شوفي عن الشوكه ونظري جل وعاوز سجان يكون تركي يجلدني 30 جلدة. قالت له لو جيت من الباب يا حسن الباب عليه بواب، وان جيت من الحيط يا عز الاحباب الحيط السل وكعابة، وان طرت في الجو بعتنا العجاب جابة، وان نزلت في البحر يا حسن يبقى التمساح او لابة. قال لها ما تهددينيش، ده انا لو جيت من الباب اكسر لي فيه 7 تلواح، وان جيت من الحيط هخليهولك سداح في مداح، وان طرت في الجو هكسر للعجاب جناح، وان نزلت في البحر هفرش وانام على صدر محبوبي، ولربي نجيني من التمساح. في 3 دقايق يا استاذي. الله اكبر، الله اكبر. دخلت الجنينه.